سوريا العظيمة وليست سوريا بشار الأسد. هي ثورتي لموت. مو الخيانة العظمى انك انت تقول انه والله راحت البلد، الخيانة العظمى تقول انه ما عاد في شيء اسمه ثورة. اعملوا شيء، الشعب السوري حاجته، عم بينقتل بسوريا وعم بينقتل برات سوريا، حاجة، اعملوا شيء. نظام موجود ليحرق بلد عظيم.